اخوانا والله انهم اخوانا الله يرحمه. بدر وش نبي نسمع منك قصيده من قصائدك الجميله اللي تختارها لنا؟ اضايق وفي كل ليله يزيد الضيق ضيق، ضيقي وحزني مأثر على شخصيتي، حملتني سود الايام فيما لا اطيقك بحجماحي وخالف هوا نفسيتي، الرجاب اللي حمل قدس والبيت العتيق يسترد اجمل تفاصيلي وحريتي، جيت اسوق اغلى الهقاوي على مفرق طريق وانصدمت فواقع ما يقدر جيتي، كنت ناوي قبل اغوص البحر بنقذ غريق والله اني ما اعرف وايش غيرنيتي، وكنت احسب ان شرهتي تشعل الدنيا حريق وضحكه واخباث المقاصد على عفويتي، اعكس الصوره المرباي والاصل العريق وهوى قلبي لكن تردع عقليتي، راحت سنيني وانا من فريق لا فريق انكوي من جور وقتي وينجح كيتي، ولا خذلني غير طردي سراب يستسيق ما جنيت الا التعب في سبيل منيتي، ليت مطلوبي يجي عند ابو وجه طليق عارف مقداري ووجهي وجاهيتي، وقفت ما هي بعجله ما هي بتبل ريق مغتني عنها وحسناي تدفع سيتي، وصاحب المعروف عندي مثل الاخ الشقيق حافظ معروف وهم الرثة ذريتي. سلامتك الله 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 صحة الله يدرك. بسم الله عليك ما شاء الله تبارك الله على الابداع في الفكره وفي الكلمات وفي الالقاء، جمال على جمال. من انا ابغى واحد